ممكن تديني اي حاجه من الكيس ده كلها؟ مش هينفع والله يا صاحبي، ده اوردر. يا باشا ليه يا باشا بقول لك انا جعان. والله ده اوردر جاي اسلمه، مش حاجتي عشان اديك منها. لو حاجتي انا ادي لك عينيا، انما ده اوردر انا جاي اسلمه وناس قاعده مستنيه الغدا. لا يا عم احنا هنفتح اي حاجه ناخد منها حاجه كده على يعني فاهم، مش هيشوفني. يا باشا دي مش حاجتي، وبعدين لو بان للزبون ان هو الاوردر مفتوح هيكلم المطعم واشيل انا حق الاوردر. هو ده على فكره انت هنوبك ثواب على فكره انك تديني اي حاجه كلها. ماشي يا صاحبي، ينوبني ثواب لو ده حاجتي، انما دي مش حاجتي. الناس قاعده مستنيه الغدا، هو نازل لي الوقت اصلا. ماشي يا باشا. السلام عليكم. السلام. خد يا صاحبي، كام يا باشا؟ خلي علينا خالص. تسلم. بقول لك ايه يا استاذ، ممكن تديني اي حاجه من ده كلها بالله عليك؟ تبعك ده؟ لا يا باشا ما فيش. بقول لك جعان بالله عليك. انا مالي انا يا عم بيك يا عم، تروح تشتغل تعمل اي حاجه. بقول لك جعان لله. يا عم ماليش دعوه يا عم، حسابك كام يا باشا؟ 330.